السلام عليكم اخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم الفيديو ديالي في تمام الصحة والعافية. اخواتي في الله، اليوم باذن الله جبت معكم غنخدم معكم واحد الشكل ديال ال cache-plateau، شكل كيحمق ساهل، ما داش معايا الوقت نهائيا، ما داش معايا السلعة بزاف. انا غادي نهضر لكم على كلشي. بالنسبة للصوف كفاتني درهم ديال الخيط. كتعرفوا هاد الاوقيات هادو كيتباعوا بدرهم، راه كيتباعوا واجدين. هي النيشان اللي كفاتني في ال cache-plateau، درهم ديال الخيط. وخديت هاد الدونتيل، خديته ب10 دراهم المترو، 10 دراهم المترو باش خديت هاد الدونتيل النيشان اللي كفاتني في هاد ال cache-plateau. شاط فيها هاد شوية هذا، هانتوما كيف كتلاحظوا معايا. وخديت هاد البوبلين هذا، خديت نص مترو، وقيله 340 باش كيدير المترو. يعني خديت انا غير نص مترو، راه غنخدم فيها ال cache-plateau، وغادي نخدم فيها اليد ديال البراد، وغادي نخدم فيها ان شاء الله القاعدة ديال البراد. غادي يكون عندنا واحد الطاقم ديال البلاطو اللي كيحمق. كنتمنى خواتاتي الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. صراحة هذا ال cache-plateau عجبني بزاف بزاف، وحيت دغيا خدمته، ما داش معايا الوقت نهائيا. البنات اللي بغاو يخدموا بالكروشي غادي تخدموا هاد القاعدة اعمدة عادية، يعني غادي تعبروا ال cache-plateau ديالكم، كديروا سلسلة على ال cache-plateau ديالكم، كتبقاو كتطلعوا باعمده. الخدمة déjà خدمناها ماشي مرة ماشي جوج. وبالنسبة المقاس ديال البلاطو، انا خديت البلاطو ديالي وعبرته وقطعت الثوب، يعني عادي غتاخذوا لها الثوب هذا فاش غتجيبوه تحطوه على البلاطو ديالكم، كتاخذوا القاعدة ديال البلاطو ديالكم، يعني كيف ما بغيتو يجي كبير بزاف، يجي قد البلاطو، نتوما كتشوفوا الاختيار اللي عجبكم. هانتوما البنات شوفوا معايا، صراحة جا زوين وبزاف. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. زينتو بهاد الضريسات هادو اللي جا على هاد الشكل. المهم اللي عندها اي سؤال تخليه ليا في التعليقات البنات. ونتمنى البنات الا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم. والا كنتي اختي اول مرة كتشوفي هذا الفيديو، كنتمنى انك تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس، يعني الا عجبك المحتوى ديال القناة. ومرحبا بك. وقبل ما نمر الفيديو نصليو على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نبداو خواتاتي على بركة الله طريقه العمل ديال هذا ال cache-plateau هذا. غادي نجيب البنات الثوب، وغادي نجيب الخيط يكون على واحد، ضروري الخيط يكون على واحد. غادي نجي لهنا الكروشي، خدموا بكروشي يكون رقيق، لان هاد الثوب هذا ماشي بحال ديال حياتي، هو كيكون غليظ شوية. غادي ندخل الكروشي ونجر الخيط بهذا الشكل. في الاول كيبغي شوية ديال الصبر، لان كتعرفوا بان هذا الثوب كيكون غليظ، ولكن عادي غير غادي تلقي فيه يدك راه عادي، وما غاديش يدي معكم الوقت نهائيا. غادي نجي البنات هنا غادي نبرم غير شوية ونرجع لنفس المكان. نجر الخيط نخدم سلسلة ونجي هنا. ديما شوفوا هانتوما هاد الصبع هذا كتكاليو به الثوب باش كيسهل عليكم انكم غادي ديروا ثقب في الثوب. نتوما ونخدم حشو سلسلة، وانا غادي كنخدم وانا كنبرم في الثوب. حشو سلسلة، سلسلة، حشو. طريقه نفسها باش كندورو او باش كنديرو الحبيك للزيوف ديال حياتي. يعني هاد الحبيك راه درناه شحال من مرة. كنديرو حشو، كنديرو سلسلة، كنديرو حشو. ديما كنخليو واحد الفراغ اللي كيكون بحال بحال. صافي البنات، غادي نكمل كامل الثوب يعني بالطريقة اللي ديما كنحبكو بها فاش كنوصلوا للقنت، راكم عارفين. يعني كنطويو مثلا هكا، فاش كنوصلوا لهنا راه ضروري كنميلو هاد القنت شوية هكا، عاد كنعاودو ندورو لهاد الجهة هادي. صافي البنات، غادي نكمل الدورة كاملة ديال الحبيك وغنتلاقى معكم ان شاء الله باش نكملوا الفيديو ديالنا باذن الله. هنا البنات كيف ما لاحظتوا معايا، من بعد ما دورت المفرش ديالي كامل بهاد الغرزه ديال الحشو وسلسلة واحدة، دابا ان شاء الله غادي ناخذ هاد الدونتيل هذا. هاد الدونتيل البنات انا راني خديته ب10 ديال الدراهم المترو، مترو ب10 ديال الدراهم. صافي غادي نجي غادي نلصقها بحال هكا، نتوما كتشوفوا معايا غادي نحطها بحال هكا، وغادي نجي هنا غادي نجيب الصوفه ندخل كروشي هنا بهذه الطريقة. ونجمعهم بجوج. صافي وغادي نجي غنبقى كندور عليه بغرز الحشو. نتوما اي فراغ صادفتيه مرة كتخدمي غرزه حشو واحدة ومرة كتخدمي جوج على حساب فين جاتك الخدمة. ما غادي تزيري يدك ما غادي تلقيها، يعني راه عادي. بقى ديري واحد السلسلة وجي هنا غرزه حشو سلسلة. بحال دابا هنايا جاتني بعيدة، نتوما غنخدم حشو سلسلة حشو سلسلة ومستمرين حشو سلسلة، وكنجمع كيف قلت لكم ما بين الدونتيل وما بين ديك غرزه حشو اللي كنا خدمنا عليها في الاول. نتوما شفتوا صافي. الطريقة دابا هي باش غادي نخيط كلشي المفرش. نتوما غادي نستمر البنات حتى غنوصل للنهاية. نتوما شوفوا معايا، شفتوا حنا خيطنا، غادي نستمر حتى نوصل للنهاية ديال العمل ديالي. هانتوما البنات كملت الخياطة بنفس الطريقة، وصلت للنهاية ديال السطر. ها هي غادي نقطع هادشي اللي بقى ليا في الدونتيل، وبالطريقه نفسها غنخدم الجهة الثانية وغنتلاقى معكم باذن الله باش نكملوا المفرش ديالنا. هانتوما البنات هنا خدمت بهذه الطريقة هذه، كملت الجهات بجوج. شوفوا معايا الشكل اللي كنحصلوا عليه. دابا غندوروا واحد الدريس على ال cache-plateau ديالنا. الجهة الاولى فاش كتخدموها كتقطعوا الخيط، ولكن الجهة الثانية صافي كتخليو الخيط. هانتوما انا خليته باقي راكب، يعني ما كنقطعوهش. دابا غادي نجي هنا ونخدم واحد جوج ثلاثة، واحد جوج ثلاثة، وغنخدم غرزة بيكو، وغنخدم في نفس المكان واحد جوج ثلاثة. هنا نتوما الا عندكم فين تشدوا هاد الدونتيل هكا، حتى انا عندي هاد الشبيكات هادو ما غاديش نشد، انا غنشوف. حيت كيكونوا شفتوا كيكونوا محلولين، يعني ما غاديش نشنط، غنخدم النيشان. غنتجاهل جوج غرز الحشو ونخدم حشو، غنخدم سلسلة واحدة ونتجاهل ونجي عاوتاني نخدم 3 غرز ديال العمود، 1 2 3، 1 2 3. وغنجي هنا نخدم غرزه ال picot، هنا الصدفة راها سهلة، ونجي نخدم عاوتاني 3 اعمدة في نفس المكان، 2 3. غادي نخدم سلسلة واحدة، نتجاهل فراغ ونجي الفراغ الثاني ونخدم حشو، ونخدم سلسلة ونتجاهل الفراغ ونجي الفراغ اللي من بعد منه ونخدم 3 اعمدة. غرزه بيكون اللي متكونه من 3 سلسلات وكنقفلوهم بحشو، وكنرجعوا لنفس المكان ونخدموا 3 اعمدة، 1 2 3، سلسلة واحدة ونجي هنا ونخدم حشو، سلسلة واحدة ونجي لهنا ونخدم صدفة اللي متكونه من 3 الاعمدة، غرزه بيكو و3 الاعمدة. فالبنات غادي نستمر بهذه الطريقة هذه، 2 3، سلسلة ونجي هنا نتجاه الحشو وفوق الحشو الثانية. نتوما الضريس اللي خدمنا. صافي البنات انا غادي نستمر بهذه الطريقة هذه تنكمل. هانتوما البنات هنا من بعد ما كملت الدورة كاملة ديال المفرش ديالي، هانتوما دورتها على الجهة كاملة. هنا البداية اللي كنت هنا البلاصة اللي كنت بديت فيها، صافي غنخدم سلسلة وغادي نجي ونخدم منزلق ونجر الخيط. هانتوما البنات هنا هادوك الكبات اللي كيتباعوا ديال درهم، يعني البلاطو كفاني فيه درهم فقط. هانتوما غادي نخدم واحد السلسلة وغادي نجر الخيط. صافي هذا الخيط هذا غادي نجي من الخلف هنا وغادي نخفيه. وهنا البنات كيف ما لاحظتوا معايا هذا هو ال cache-plateau، صراحة جا فن كيحمق، ساهل، ما كيديش الوقت نهائيا. يعني هاد الثوب اللي درناه هنا اختصر علينا الخدمة بزاف بزاف. البنات اللي بغاو هنا يخدموا غادي تخدموا قاعدة غير بالاعمده وغادي تكملوا بنفس الطريقة، يعني باش درنا هاد الخدمة هذه بالدونتيل حتى هي راه غادي تجيكم فنه. كنتمنى الدرس ديال اليوم اخواتاتي ينال الاعجاب ديالكم، وكنضرب لكم ان شاء الله موعد جديد في الفيديو القادم باذن الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.